بتاريخ خابرته، هسه اخابر المحامي. تاريخ 20 22/1، مو اليوم 22/1، فرع عارف، سيارة نجدة، وجه الحرامي حماية النجدة. هاي النجدة واقفة هناك، تاريخ 22/1، طفر الحرامي والنجدة تحميه. ما قدر يفتحها. لا يطفر. هو يوم 22 مو؟ 22/1؟ يوم 22/1. ما قدر يفتحها، طفر. وهاي النجدة. رجعت النجدة حتى تأكدون. هاي صاحبتها مرة التقى بيهم. حمايتهم. راح. الحارثية فرع عارف. أسواق شنو؟ أسواق الجنة. أسواق الجنة. مقابلها. هاي كلها وديناها.